واش عارف شكون هو اللاعب المغربي اللي لعب اكثر من 20 عام وما خدا حتى شي ورقة ديال الحمراء طيلة المسيرة ديالو؟ وشكون هو هذا المايسترو؟ واش اخوتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد. عبد المجيد الظلمي زاد في 1953 في حي درب السلطان في الدار البيضاء. هو واحد من اعظم اللاعبين في التاريخ ديال الكره المغربية. من صغره كان كيلعب في الزنقة، ولكن الموهبة ديالو كانت باينة من الاول. السن ديال 16 عام ودخل مركز التكوين الوزيز ديال الرجاء البيضاوي. 1971 طلع للفريق الاول ديال الرجاء، ومن بعد عامين مع الرجاء ولا لاعب رسمي وفرض راسو في وسط الميدان. الظلمي ماشي غير لاعب عادي، لاعب مهاري، تمريرات دقيقه، الرؤية كبيرة في الملعب. واخا كيكون الجمهور ديال الفريقين معروف عليه الهدوء في الضغط، كان هو اللي كينظم اللعب ديال الفريق وكيلعبوا عليه بزاف وكيعطي التوازن للفريق. ولا سولتي اي رجاوي على الظلمي وداكشي اللي دوز مع الرجاء، غادي يقول لك التاريخ ديال الظلمي ما دوزش معاهم قليل. واي واحد سولتي على الظلمي غيقول لك كنبغيوه ديال بصح، لانه كان موهبة في الرجاء البيضاوي. وماشي غير هو، الرجاء طلعوا منها بزاف ديال اللاعبين اللي كيلعبوا حاليا في الدوري الاوروبي. الظلمي لعب سنوات طويلة مع الرجاء من 1970 حتى 1987، ومن بعد رجع موسم 1990 و 1991 باش يسالي المسيرة ديالو. في 1987 مشى الاولمبيك الدار البيضاء، وكانت الصفقة ديالو هي الاغلى في التاريخ ديال البطولة المغربية. مع المنتخب المغربي الظلمي دار مسيره كبيره، لعب اكثر من 140 مباراة وشارك في كاس افريقيا في 1976. واحد الحاجة اللي غريبة بزاف، الظلمي طيلة المسيرة ديالو ما عمرو خدا حتى شي ورقة ديال الحمراء، وخدا جائزة لاعب النظيف من اليونسكو، رغم انه جاو عروض من اندية كبار في اوروبا بحال انتر ميلان، ديبورتيفو الاسبانيا، ولكن كاع هاد الفرق رفضهم باش يبقى قريب من العائلة ديالو ومرتبط بالرجاء بزاف، لانها هي فاش بدا وهي فاش سال المسيرة ديالو. وحتى الصحافة العالمية هضرت عليه الجريدة الفرنسية وعطاتو في التقييم 9 على 10 ماتش ضد المنتخب الانجليزي في مونديال 86، لانه كان موهبة ديال بصح وكان كيمتع الناس في المباراة اللي كيلعب. وفي 2017 توفى عبد المجيد الظلمي في الدار البيضاء، الله يرحمه ويوسع عليه ويصبر عائلته، ولكن الاسم ديالو باقي في التاريخ ديال اي رجاوي واي مغربي يتفرج الظلمي. واش عبد المجيد الظلمي هو افضل وسط الميدان في التاريخ ديال المغرب؟ دابا غنكون وصلنا للاخر ديال الفيديو. الا نسيت شي معلومة كتبوها لي في التعليقات، وما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناة. نشوفكم في فيديو جديد. الله.